بطل صدام تقتل بالاعدام، والعرب عطايين ساكتين على الحكام. حكام العرب يهابوا بوش اكثر من ربي، وبوش الزبي ما عم بالوش بحتى عربي. تفو عليكم، درتوا المنكر، دليتوا الاسلام. في الصباح العرب normal معيدين، والعار بوش طحان معيد عراس زدام. حكام العرب تربحوا زبي، تربحوا الشعر من الكراسة والرئاسة. au moins صدام او مات مشهد، مين توما كلكم درك تموتوا على نجاسة. تموتوا رخاسة، تموتوا موتة تاع قحاب، تموتوا على العقاب، ان شاء الله تموتوا كي الكلاب. تاريخ هوي marqué ما لقيتوا حتى السبة، وانت رئيسنا هاك داير موقف تاع قحبة. ومدين في قبرو تقلب ده النيف، حرام عليكم ذليتونا مع les juifs. حكام كل كرفة اللي ولا قافل فمو، لا ما عجبهمش الحال كل واحد يروح نيكمو. يا اخي حالة vrai يا صحيبي مش رجالة، حكامنا معريين وبوش عليهم بدالة او عار. ولا وش بيكم يا جماعة، لازم تتوحدوا ما كانش هربة جاية الساعة. تكتوا على الدنيا ونسيتوا الجهاد، بطل استشهد à part واحد دار حداد. ساكتين كي القحاب خليتوا les arabes، c'est pour ça ما يليق لكم غير الارهاب. سبوا الرسول، ساكتين كي القحاب، شنقوا صدام، ساكتين كي القحاب، دنسوا القرآن، ساكتين كي القحاب، حكام les arabes ما ليهم غير الارهاب. ناكو فلسطين، ساكتين كي القحاب، ناكو العراق، ساكتين كي القحاب، ناكو لبنان، ساكتين كي القحاب، حكام les arabes ما ليهم غير الارهاب. من قنعك من الزبي اسمع ولا تناكا، قد قد جاي منيف ني سلم ني سلام، من تخمم مخي تخرم نيك هيئة الامم. من الاخر مع صدام سوا مظلوم ولا ظلم، مع اسامة بن لادن جهاد for life. كيف جمال عبد الناصر نموت زبي واقف، نفدي ثار صدام promesse اني حالف، كل نحكم بوش نقعدوا على العصا تاع الجولف. تاريخكم تاع قعور les responsables تاع شعر، زعما تخموا على الشعب والشعب تناك في الفقر. كون نلقى كيفاه ندير تنظيم تاع ارهاب contre système القحاب اللي يتحرك انقلاب. نكره السياسة وهذا هو ال problème، ونحب الجهاد اللي وصلنا عليه الاسلام. واني هنا لا حابين تحكموا بالاعدام، enfin نموت ونشهد كيما مات صدام. سبوا الرسول، ساكتين كي القحاب، شنقوا صدام، ساكتين كي القحاب، دنسوا القرآن، ساكتين كي القحاب، حكام les arabes ما ليهم غير الارهاب. ناكو فلسطين، ساكتين كي القحاب، ناكو العراق، ساكتين كي القحاب، ناكو لبنان، ساكتين كي القحاب، حكام les arabes ما ليهم غير الارهاب. وساكتين كي القحاب، وساكتين كي القحاب، وساكتين كي القحاب، حكام les arabes ما ليهم غير الارهاب. وساكتين كي القحاب، وساكتين كي القحاب، وساكتين كي القحاب، حكام les arabes ما ليهم غير الارهاب. والله عرفتوا على القران عن بالك. والله قتلوا الدراري صغار. يعني قتلوا دري صغار، قتلوا نساء، ناكو الدنيا، ناكو حتى الرجال. ناكو les présidents كامل تاع العرب. حكومة يتمنيك تفضل حكامة مرخاص صغار. بس الشعب انا عبالي دمه سخون. ايوا عباكم لازم يصرى انقلاب. طحنونا les présidents. فاصا نقول لك حاجه، ما بقات حتى هذا اول سيف في الاسلام، سيف علي مدوه cadeau رامسفيلد. رامسفيلد. وزير ما نعرف وشي يتمنيكو. تناكو العرب تناكو.